Alors, salam alaikum. Donc, درنا produit scalaire produit vectoriel. Donc, خصنا نشوفوا دابا le produit mix. كاين اللي كيدير double produit vectoriel ماشي مشكل، عرف غير le produit mix تبارك عليك. واجي من موراها ندوزو les opérateurs. Donc, produit scalaire produit vectoriel produit mix كنسميو les opérations. هاد les opérations كنحتاجوهم علاش؟ باش نخدم بهم واحد الخدام شنو كيتسمى les opérateurs اللي هما الغراديون divergence et rotation. Alors, la première des choses, on va voir le produit mix اللي كيكون ما بين ثلاثة ديال لي فيكتور اللي هما U, V et W. نعتبروا U عندها لي كوردوني ديالها هما U1, I, U2, J et U3, K. دونك بلاص ما نكتبوا X, Y, Z كتبنا U1, U2 et U3. V, V1, I, V2, J et V2, V3, K. W, W1, I plus W2, J plus W3, K. Alors le produit mix كيكون mix mélange panache ما بيناش produit scalaire et produit vectoriel. كنقولوا لنا le produit mix هو U scalaire V vectoriel W ولا كترد الاخرى هي الاولى والاولى هي الثانيه والثانيه هي الثالثه. دونك ولا W هي الاولى يعني W scalaire U كتدخلها و V كتردها هنايا U vectoriel V ولا كترد الاخرى هي الاولى والاولى هي الثانيه والثانيه هي الثالثه. اش كتولي V scalaire W vectoriel U. Alors, نتابعوا معايا كناخذوا لو ميم برينسيپ ديال البرودوي ميكس غير في البرودوي ميكس كانت عندنا اي جي كا. دابا لا كنشدوا او هي الاولى كنكتبوا او 1 او 2 او 3 او 1 او 2 شكون موراها في 1 في 2 في 3 في 1 في 2 عاوتاني من موراها دبليو 1 دبليو 2 دبليو 3 دبليو 1 دبليو 2 صافي مارش. كل بدلت هادي كتعاوتاني نبدل الترتيب. دونك انا خديت هادي سي لا ميم شوز حتى لا ياخذ الترتيب عطاو نفس الريزولت. الوغ جينا ندير دابا هنا البرودوي ميكس علاش غادي نحصلو نخدمو بلا ميم مانيير هاي هكا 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 سي بلوس. الوغ U1 V2 W3 U1 الوغ دير هنا U1 ليا U1 V2 W3 plus U2 V3 W1 plus U2 V3 W1 plus U3 V1 W2. Voilà. دابا شفنا لي بوزيتيف غادي نمشيو دابا للنيجاتيف. شوف لو سونس اوبوزي يلاه. فوالا دونك كنديرو موان كنتحققوا عاوتاني U2 V1 W3 U2 V1 W3 plus لا ديجا لو موان فاكتوريزي U1 V3 W2 U1 V3 W2 متفقين plus U3 V2 W1 U3 V2 et W1. Alors, l'objectif normalement principalement du produit mixte هو نحسبوا le volume ديال ان باراليل بيبي متوازي مستطيلات. متفقين؟ التصميم ديالهم مجازي بزاف مي يعتبروا هذا متوازي مستطيلات. دونك شنو هو ان باراليل بيبي والوبجيكتيف من البرودوي فيكتوريال هو نحسبوا به المساحات. متفقين ديال ان باراليلوغرام متوازي للاضلاع سا مارش. الوغ هذا كيتسمى ان باراليل بيبيد فيه 3 ديال لي ديمونسيون دونك فيه U فيكتوريال سكالير في فيكتوريال W وعاوتاني البرودوي فيكتوريال فيه غير الجوج يعني فيه 2 ديمونسيون. دونك لوبجيكتيف منهم هو نحسبوا به شنو هو المساحات. الوغ هادشي كونسيرنون لو برودوي ميكس يسوفي ديال انكم تعوضوا بلي فالور وغادي تخدموا فاسيلمون. في الاخر ديما هناك تعطيك اون فالور ما فيهاش فيكتور. برودوي ميكس عندك فالور ماشي فيكتور. برودوي فيكتوريال الوحيد اللي فيه فيكتور. ودابا شوف معايا القصه ديال الغراديون ديفيرجونس روتاسيونيل. دابا هنا كاين واحد اللعبه سكون ابيل نابلا هي دريفي بارابور اكس زائد دريفي بارابور ايكغيك زائد دريفي بارابور زد و اكس مع اي ايكغيك مع جي و زد مع اكس. دابا نتوما باش كنتو في الباك ولا في السكوندير كتكون عندكم بحال هكا اف دو اكس. شوف كتكتبوا اف دو اكس مثلا هي اكس او كار
الوغ اف بريم دو اكس هكا كتساوي هي 2 اكس حتى لهنا كلشي واضح. في الفيزيك حيدنا اف بريم رديناها دي دو اف سور دي دو اكس متفقين. دونك هاد اف بلاصه من ندير بريم سميناها دي سور دي دو اكس عطاتنا حتى هي سي 2 اكس. دابا الا قلت لك انا عندي اف اتيكال اكس اس 3 فوا y على بويسونس 5 فوا زد على بويسونس ان. شنو هي اف بريم؟ ما تقدرش تقول لي علاش، باش كنت كندير انا من اف بريم كان لو فاريابل هو اكس باين. دابا من اف بريم الفاريابل ماشي اكس y و زد. الوغ هاد ليكريتور ما بقات صالح. حنا ملي مبقات صالح هاد ليكريتور خاصنا دي زوطر سوليسيون. شنو هما؟ انتبه، قال لك حنا بلاص من نبقى انا نصدع راسي بلاص داك الديريفاي خدينا نابلا هو ديريفي بارابور اكس بلس ديريفي بارابور اكس بلس ديريفي بارابور زد ومعاه لي فيكتور يونيتير ديالو. الوغ دابا هاد نابلا مره كتدخل في الكراديون مره كتدخل في الديفيرجونس مره كتدخل في الروتاسيونيل. دابا نابلا باش كتبغي تدخل في الكراديون. الوغ دابا عندنا الكراديون فوق متجه ديال واحد لا فونكسيون اف عقلوا عليها. شنو هي؟ ما هي الا نابله مضروبه راه ماشي برودوس كامل مضروبه في اف. يعني شد اف وعمرها مع نابله عمرها هنا وعمرها هنا وعمرها هنا. شنو تعطينا؟ عتعطينا هي ديرون اف سور ديرون اكس فوا اي بلس ديرون اف سور ديرون y فوا جي بلس ديرون اف سور ديرون زد فوا ك. واحد لا رومارك، انا ديما هادشي اللي خصو يخرج ليا كون ديبون ديال هاد لا فونكسيون اللي هي الكراد ماشي اف. هذا كيتسمى اف ان شون سكالير. اف كيتسمى ان شون سكالير. الوغ هاد الكراد بما انه عنده فيكتور فالنتيجه خصهم يخرجوا ليا فيها لهم لي فيكتور. الوغ نديرو اكزومبل ولا ابليكاسيون. كاين الناس اللي كيقراو هادشي في الاناليز فيكتوريال، كاين اللي ما كيقراوش كيبقى مثلا من بعد كيقراو مي ديما محتاجينهم ليا في المية. اف انتيغال اكس كاري y أس 4 plus z exponentielle y. Ça marche? يلا. دابا الا جيت قلت لك هنايا بغيت الكراد دو اف. الكراد نتاع اف شحال كيساوي ليا؟ هو ديرون اف سور ديرون اكس بلس ديرون اف سور ديرون y بلس ديرون اف سور ديرون زد. هاد ديرون سي ان ديريفي ما كيتسمى ان ديريفي بارسيال. من بعد نوريه لك. الوغ دابا خصني ثلاثه ديال لي كومبوزونت، خصني هادي وخصني هادي وخصني هادي. دابا نخرجوا هادي ديرون اف سور ديرون اكس. هاهي ديرون اف سور ديرون اكس. شنو كتعني لي هادي؟ كتعني لي ان اكس هو الفاريابل، اي حاجه اخرى كونستونت كتعتبر ان اكس هي لي فاريابل. الوغ كتجي لي فاريابل اكس هي لي فاريابل شنو كتعني؟ ان ايكغيك كونستونت و زد كونستونت. يلا حنا اي حاجه كونستونت ديريفي ديالها زيرو صفر الفاريابل. شنو ديريفي ديال اكس كار؟ هو جوج اكس y أس 4. علاش؟ y واخا كونستونت فهي مضروبه في فاريابل بلوس زاد اكسبونسيال y بما انها كديريفي بارابور اكس فهادي شنو كتعتبر كونستونت يعني الديريفي ديالها شحال كيساوي زيرو. شوفوا عاوتاني ديرون اف سور ديرون y شحال غادي يساوي ليا؟ شكون هو الفاريابل؟ هو y كاين هنا وكاين هنا. الوغ اكس و زد كتعتبر كونستونت يعني اكس كاري تبقى شنو الديريفي ديال y أس 4 هو 4 فوا y أس 3. هاي بلوس شنو خصني نديريفي؟ خصني نديريفي زاد اكسبونسيال y دونك كديريفي اكسبونسيال y. شنو الديريفي ديال اكسبونسيال y؟ هو اكسبونسيال y دونك كتبقى عندنا زاد كونستونت والديريفي ديال اكسبونسيال y هو اكسبونسيال y. تبقى هي شنو باقي ناقص انا؟ ديرون اف سور ديرون زد شحال كتساوي؟ زاد هو الفاريابل فين كاينه زاد؟ كاينه غير في هاد الجهه ما كايناش هنا. بما انه ما كاينش هنا فهادشي كيتعتبر كونستونت حيت انا كنديريفي غير بارابور زد. اي حاجه اخرى فهي كونستونت. بما ان هادي كونستونت شحال الديريفي ديالها؟ سي زيرو. شحال الديريفي ديال زد؟ هو واحد. بقات لنا اكسبونسيال y. الوغ شنو هو الكراد ديال اف؟ هو ديرون اف سور ديرون اكس فوا اي. شحال هي؟ 2 اكس سي 2 اكس y أس 4 فوا اي بلوس ديرون اف سور ديرون y شحال كتساوي؟ 4 اكس كاري y على بويسونس 3 بلوس z exponentielle y fois j plus
زاد هاي فوق اكسبونسيال ايكغيك فوق وهذا كيتسمى لو غراديون ديون فونكسيون صافي كاين عنده اون سيغنيفيكاسيون فيزيك ابري ان شاء الله نعطيها لكم سيرتو الناس ديال الالكتريسيتي كيحتاجوها اكثر واخا من مور الغراديون عندنا الديفيرجونس شنو هو الديفيرجونس الوغ الديفيرجونس هكا كيتكتب ديفيرجونس دان فيكتور او تابع الديفيرجونس ما فوقوش فيكتور ولكن او عندها فيكتور الوغ النتيجه ما خصهاش تطلع فيها فيكتور علاش حيت الديف ما فوقوش شنو هو كيقول لك اسيدي هو نابله مي دابا نمشيو نضربها في برودوي سكالير مع او متفقين سوبوزون المهم نابله ناخدوها هي ديرون سور ديرون اكس فوا اي بلس ديرون سور ديرون y فوا جي بلس ديرون سور ديرون z فوا ك وشنو هي او اعتبروها هي u1 i بلس u2 j بلس u3 ك كيف ما درنا في لا ميثود ديال البرودوي سكالير الثاني اللي كنخدموا بها كناخذوا ديال اي مع ديال اي وديال جي مع ديال جي وديال ك مع ديال ك شحال تبقى ليا في الاخر انتيغال سي ديرون دو u1 سور ديرون دو x حيت اي مشات مع اي برودوي سكالير بلس ديرون ديال u2 سور ديرون دو y ولا هذا نقدروا نسميوه حنا باش نتهناو ux uy uz وخدموا ux uy plus déron ديال uz sur déron z. Voilà. Alors, application. Aïe. Application. ناخذ u واحد الفيكتور u est égal 3 اش نقول كون خديت هذا الفيكتور هذا الكراد دو اف نقدر براش نسميو شي هذا الكراد دو اف مالو فيكتور نقدر هذا نسميه او تابع او هاد او اللي غادي نخدم به نعتبره هو الكراد ديال اف هاو او اتكال الكراد ديال اف متفقين نقدر ناخذ كالكم انا بانت ليا انا ديجا لقيت واحد الفيكتور الكراد دو اف راه فيكتور نقدر نسميه او ولا في ولا دبليو هو 2 اكس y اس 4 هاو 2 اكس y اس 4 اي بلس شحال 4 اكس كاري y اس 3 4 اكس كاري y اس 3 بلس زد اكسبونسيال y فوا جي بلس اكسبونسيال y فوا ك هذا سميتو او يعني هذاك الكراد دو اف سميناه او الوغ شنو هو الديف دو او ديف دو او شكون هي هذه في هذه الحاله هذه هي او اكس شكون هي هذه او ايكغال وشكون هي هذه سي او زد الوغ شنو هو الكراد دو او هي ديرون دو او سور ديرون اكس صافي بلوتو ديف دو او الوغ او كامله خديت انا بغيت ناخذ هي هاد الريزولطا صافي فهمتي نخدم بها الوغ انتيغال قبل هادشي كامل شنو خصني نجي نحسب خاصني نحسب ديرون او اكس سور ديرون اكس ديرون ديال او y سور ديرون y ديال سي او y بلس ديرون ديال او زد سور ديرون زد فوالا يلا نجي انا وياك ديرون ديال او اكس سور ديرون اكس هاي ديرون ديال او اكس ولا كتسمى ديريف ديال اكس سور ديرون اكس انتيغال هاي او اكس واش كاين اكس كاين شحال هو ديريف ديال اكس هو واحد تبقى لنا جوج y اس 4 جوج y اس 4 زيد ديرون دو او y سور ديرون y يعني هذه او y دربوها بارابور y فين كاينه في الاولى وفي الثانيه شنو دير ديال y اس 3 هو 3 y كاري 3 مع 4 شحال هي 12 x كاري y كاري زيد مازال كندير في y بارابور y ها هي تادي فيها y يعني اكسبونسيال y كديريفها شحال تبقى لينا بلس زائد اكسبونسيال y الدريف ديال اكسبونسيال y هو اكسبونسيال y هاو ça marche ديرون ديال او زد سور ديرون زد انتيغال واش او زد هاهي واش فيها شي زد باش ندير فيها بارابور زد واش ندير فيها شي زد ما فيها زد الوغ شحال ندير ديالها سي زيرو الوغ شنو هو ديفيرجونس هو الاولى بلس الثانيه بلس الثالثه الوغ شحال كتساوي لنا دو y اس 4 بلس 2
12 x كاري y كاري بلس z اكسبونسيال y. الوغ هذا كيتسمى ديف دو او، وكيتسمى لا روت او كيتسمى ديف ديال الغراديون ديال واحد لا فونكسيون اف. متفقين؟ اللي هو اللي سوى لينا هادشي. دونك انا حاولت ندخل لك الديف ديال الغراديون باش تفهم انك من بعد راه تقرا الديفيرجونس ديال الغراديون ومن بعد تقرا الروتاسيونيل ديال الغراديون، يعني القضيه تخربق شي شويه. دونك حبيت معاكم واحد الديفيرجونس روتاسيونيل غادي نعطيه لكم سورتو بالنسبه للناس اللي كيقراو المانيتيك. متفقين؟ يعني الالكترومغنيتيزم ولا المانيتيزم. الناس اللي كيقراو الالكتروستاتيك في لي فورم لوكال ولا لا فورم انتيغرال ديالنا ولا لي فورم ديال بواسون، يعني هادشي في الالكتريسيتي، غادي نشوفوا معايا هادشي اكثر وغادي نديفلوبيه اكثر. دونك الله يوفقكم. معكم بروف فلاحي يوسف.